بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي له في كل نفس من الأنفاس وخطرة من الخطرات منا منن لا تحصى، وفي كل لحظة من اللحظات نعم لا تنسى، وفي كل حال من الحالات عائدة لا تخفى. وسبحان الله الذي يقهر القوي وينصر الضعيف ويجبر الكثير ويغني الفقير ويقبل اليسير ويعطي الكثير، وهو على كل شيء قدير. ولا إله إلا الله السابغ النعمة البالغ الحكمة الدامغ الحجة الواسع الرحمة المانح العصمة. والله أكبر ذو السلطان المنيع والبنيان الرفيع والإنشاء البديع والحساب السريع. وصلى الله على محمد خير النبيين وإمام الطاهرين وسلم تسليما. اللهم إني أسألك سؤال الخائف من وقفة الموقف، الوجل من العرض، المشفق من الخشية، النادم على خطيئته الذي لم يكنه مكان عنك ولا وجد مفرا إلا إليك، مقرا بعظيم ذنوبه قد أحاطت به الهموم وضاقت عليه الأرض بما رحبت، موقن بالموت مبادر بالتوبة قبل الفوت. إن مننت عليه وعفوت فأنت إلهي رجائي، إذا ضاق عني الرجاء وملاذي إذا لم أجد ملاذا. توحدت يا رب بالعز والعلاء، وتفردت بالوحدانية والبقاء، وأنت المتعزز المتفرد بالمجد، فلك رب الحمد. ألفت بقدرتك الفراق وفلقت بقدرتك الفلاق، وأثبت بكرمك دياجي الغساق، وأجريت المياه من الصم الصياخيد عذبا وأجاجا، وأهمرت من المعصرات ماء ثجاجا، وجعلت الشمس للبرية سراجا وهاجا، والقمر والنجوم أبراجا، من غير أن تمارس فيما ابتدأت لغوبا ولا علاجا. وأنت إله كل شيء وخالقه وجبار كل مخلوق ورازقه، فالعزيز من أعززت، والسعيد من أسعدت، والشقي من أشقيت، والغني من أغنيت، والفقير من أفقرت. أنت ولي ومولاي وعليك رزقي وبيدك ناصيتي، فصل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله، وعود بفضلك على عبد غمره جهله، واستولى عليه التسويف حتى سالم الأيام، فارتكب المحارم والآثام،
فاجعلني سيدي عبدا يفزع إلى التوبة، فإنها مفزع المذنبين، واغنني بجودك الواسع عن المخلوقين، ولا تحوجني إلى شرار العالمين، وهب لي عفوك في موقف يوم الدين، فإنك أرحم الراحمين وأجود الأجودين وأكرم الأكرمين. يا من له الأسماء الحسنى والأمثال العليا، وجبار السماوات والأرض، إليك قصدت راجيا فلا ترد يدي عن سني مواهبك صفرا، إنك جواد مفضى. يا رؤوفا بالعباد أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجزل ثوابي وتحسن مابي، وتستر عيوبي وتغفر ذنوبي وتنقذني مولاي بفضلك من أليم العقاب، إنك جواد كريم وهاب. فلقد ألقتني السيئات والحسنات بين ثواب وعقاب، وقد رجوت أن تتغمد بلطفك عبدك المقر بفوادح العيوب بجودك وكرمك يا غافر الذنوب، وتصفح عن زللي، فليس لي سيدي رب أرتجي غيرك، ولا إله أسأله جبر فاقتي ومسكنتي سواك، فلا تردني منك بالخيبة يا مقيل العثرات وكاشف الكربات. إلهي فسرني فإني لست بأول من سررت، يا ولي النعم وشديد النقام ودائم المجد والكرم، واخصصني منك بمغفرة لا يقارنها شقاء، وسعادة لا يدانيها أذى، وألهمني تقاك ومحبتك، وجنبني موبقات معصيتك، ولا تجعل للنار علي سلطانا، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة، وقد دعوتك وتكفلت بالإجابة، فلا تخيب سائلك، ولا تخذل طالبك، ولا ترد آملك يا خير مأمول. وأسألك برأفتك ورحمتك ووحدانيتك وربوبيتك يا من هو على كل شيء قدير وبكل شيء محيط، فاكفني ما همني من أمر دنياي وآخرتي، فإنك سميع الدعاء لطيف لما تشاء. وأدرجني درج من أوجبت له حلول دار كرامتك مع أصفيائك وأهل اختصاصك بجزيل مواهبك في درجات جناتك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وما افترضت علي فاحتمله عني إلى من أوجبت حقوقه من الآباء والأمهات والأخوة والأخوات، واغفر لي ولهم مع المؤمنين والمؤمنات
إنك قريب مجيب واسع البركات، وذلك عليك يسير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما.